السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. وتقى تقى لا تتنحى. واللي مضى معاهدة السلام قال لك البلاد مش ممكن تعيش من غيري وهتكمل. ومبارك قال لك البلاد مش ممكن تعيش من غيري ومش ممكن تكمل. والسيسي قال لك البلاد مش ممكن تعيش من غيري مش ممكن تكمل. وكل واحد من دول لقى المعرضين والاوساخ اللي يقفوا يسقفوا ويطبلوا ويتحزموا ويقلعوا. عرضت لك الايام اللي فاتت البرطمان الذي تحول لمكان للتصفيق والتهليل للزعيم المفدى. البرطمان اللي جه صنيعة كاملة بأوامر الأمن. ربنا يفك أسر حازم عبد العظيم. قليلون هم من وقفوا وقالوا لا. قليلون جدا، كانت 22 قلتهم لك امبارح بالاسم. منهم نائب اسمه احمد طنطاوي اللي حاول يكلمهم بالعقل والمنطق، اللي ملهمش اي مكان مش بس في البرلمان، لا، العقل والمنطق اللي ملهمش اي مكان في بر مصر تما. أنا أقدر وأحترم كل المشاعر التي قيلت في حب السيد الرئيس وفي الوثوق في أدائه إلى آخره، لكني أسألهم متى تعرضت مصر للضياع باختفاء شخص؟ مصر لن تضيع ولن تضيع. يا سيادة النائب أعرض التعديل المبررات أعرض التعديل زي ما بتقول النائب بدون تعليق. مش ده المبرر يا ريس اللي أنا بستخدمه في التعديل، ده المبرر. مبرري في التعديل لا معلش. طيب قبل التعديل إيه بس؟ مبرره إن أنا لا أرى أي خطورة على الدولة المصرية لغياب أي شخص، ثم إنه أنا أشوف إن التعديل ده اللي تم تسويقه على إنه استجابة لجلسات الحوار المجتمعي كان شديد الخبث، لأنه عافينا السيد الرئيس من مواجهة الناخبين لعامين قادمين. هيحصل فيهم ايه؟ هيحصل فيهم انها تنتهي مهلة ال10 سنوات للاشراف القضائي عشان نرجع بقى لزمن الانتخابات الجميلة اللي احنا لسه عارفينها ولسه عالقة في ذاكرة المصريين وما تجاوزناهاش. اذا كنا قعدنا على من عدل المادة 76 في الدستور الماضي انه حام حول صفات الوريث، فاذا بنا نذكر مباشرة الرئيس ونعيب عليهم ذلك ولا نرى العيب فيه بناء عليه يا ريس. بيتكلم بالمنطق. يعني ايه انا بحب السيسي واعدل الدستور عشانه، بس طنطاوي احمد غلط غلطة كبيرة. كلمة حذفت من البطبطة، كلمة ما بقاش مسموح بيها في بر مصر تما. قالوا انه ما بيحبش السيسي. التعديل المطلوب ترفض هذا التعديل، بترفض هذا التعديل يا ريس. انا مش بقول مبرراتي في التعديل، يمكن الزملاء يقتنعوا بيها يا ريس. انا بقول مبرراتي. طب انا عايز اكون صريح جدا يا ريس. انا محترم حق كل نائب في انه يحب السيد الرئيس ويثق فيه ويرضى عن ادائه، لكن انا شخصيا لا احب الرئيس ولا اثق في ادائه ولست راضيا عنه. ده حقي ببساطه كمواطن مصري قبل ما اكون نائب. هل ده يغضب حد؟ هذا كلام ايه؟ هذا كلام ده يعني يا ريس. ده حقي. هذا كلام اعوذ بالله اعوذ بالله يحذف من المضبطه. دايما بتلاحظ ان احنا بنركز ونقول لك سيبك من اللي بيتكلم. دايما بيكون البطل في هذه اللقطات صامت، زيه زي عضو هيئه المحكمه اللي هو عضو اليمين اللي كان هو البطل في لقطه القاضي اللي مش عارف يقول 3 كلمات عربي. زيه زي اللي كانوا بيبصوا وريتك في برلمان البلالة المشهد اللي كان من يومين. زي الراجل اللي جنب ده. بص الراجل ده اول ما بدأ يقول له انا ما بحبش الرئيس، بص غالبا هي الصورة فوقية بس، انما هي لو تحتية كان هيجيب لك ان هو للأسف الشديد تبول على نفسه، وده يلخص لك الدولة كلها. هاتها تاني كده بالصوت يا ده، وانت كده قاطع هتكلم انا عليها. بص لا من الاول. بص الراجل ده اتحول ازاي، اللي هو ايه ده. الكلام ده صعب جدا. من الاول يا جماعه، من الاول اهو. ببساطه كمواطن مصري قبل ما اكون نائب، هل ده يغضب حد؟ لا عايزين من الاول. اول ما بقى عايز من اول الفيديو لو صوته. اقدر واحترم كل المشاعر التي قيلت في حب السيد الرئيس وفي بص الراجل كان عادي خالص ومش مركز. لكني اسالهم متى تعرضت مصر للضياع
باختفاء شخص. عادي مصر لن تضيع. عادي. ولن تضيع. يا سياده النائب اعرض التعديل الفقرة يا ريس. المبررات اعرض التعديل أنا زي ما بعرض بتقول التعديل يا اللائحه ريس. بدون تعليق. مش ده أعرض المبرر يا التعديل. ريس اللي انا بستخدمه في التعديل، ده المبرر. مبرري في لا طيب التعديل لا معلش، طيب اقول للتعديل ايه بس؟ مبرره ان انا لا ارى اي خطورة على الدولة المصرية لغياب اي شخص، ثم انه انا اشوف ان التعديل ده اللي تم تصويته بص الراجل عايش حياته عادي وراه وكلامه خلاص. لانه عافينا السيد الرئيس من مواجهة الناخبين لعامين قادمين هيحصل فيهم ايه؟ كل طبعا هو مش فاهم يعني ايه عافيه الرئيس من من مواجهه الجماهير لزمن الانتخابات الجميله اللي احنا لسه عارفينها ولسه عالقه في ذاكره المصريين. كل ده لسه هو بني ادم طبيعي بيبص ويفكر ومش مش فارق معاه اي حاجه بتحصل. انه حام حول صفات الوريث، فاذا بنا نذكر مباشره الرئيس ونعيب عليهم ذلك ولا نرى العيب فيه بناء عليه يا ريس الرئيس، ولا اثق في ادائه ولا اذكر راضيا عنه. ده حقي ببساطه كمواطن مصري قبل ما بص الله لا ده الموضوع كبر جدا. انا ماليش مكان في هذه القعده. والراجل اللي طالع بره بيقول ده عبيد ده ولا ايه؟ ده عبيد ده ولا ايه؟ يا ابني احنا كلنا عبيد. لسنا عباد الله، لا عبيد. فرق. عباد الله ده تشريف، عبيد ده قمة العار ويصل لمرحلة والعياذ بالله. مشهد عار يحدث في مصر عبر عنه شباب جامعة القاهرة لما كانوا عاملين حفلة الحمائي. تعرف لما بيبقى في احداث كده يحبوا يجيبوا مغنى وزمر وبتاع عشان ليه؟ لا عشان يقولوا للشباب على التعديات الدستورية. الناس اضطرت، الشباب في جامعة القاهرة اضطروا يردوا عليهم بصراحة صعبة جدا، بصراحة صعبة جدا. احنا يعني ما حاولنا نفكر في اللقطة بأي شكل من الأشكال، لأن احنا لازم نجيبها كده وأنا أعتذر عنها جدا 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 جدا. لكن هكذا عبر شباب جامعة القاهرة، والتعريض ينهال من ميكروفون اللي كان بتاع حفلة حمائي. اللقطة من أروع لقطات رفض هذا المشهد المهين في هذه البلاد. رد كان قوي جدا من الشباب بالصوت والصورة. في ام انس على الهاشتاج بتقول لي كانت كاتبه هاشتاج اطمن انت مش لوحدك، كانت كاتبه بتقول لي معتز انا عايز رسالتي لقناه الشرق الناس ما تنزلش وبتاع. وبص يا ام انس، للاسف الشديد مفيش قناه الشرق فيها كل الاراء ولا تحجر على راي. اعتقد ان حضرتك واضح ده قدامك جدا. قناه الشرق ما وريتش الناس تنزل تصوت بلا. المصيبه اللي حاصله هي اللي اكدت عليها من اسبوعين ثلاثه قدام حضراتكم بمنتهى الوضوح، وقلت لكم ان السياسيين ما قدروش يتفقوا على حاجه، حتى ايا كانت الحاجه. طالبنا ونشدنا وصرخنا هنا ان الكل يتفق على حاجه. كل الاراء تحترم جدا، لكن الاتفاق هو اللي لازم يحترم جدا جدا جدا. هو الشيء الذي كنا نسعى اليه مهما كان الاتفاق على ايه. لم يتفق احد. في ناس بتعبر عن رايها بالنزول وقالت لا تمام، في ناس بتطالب المقاطعه تمام، محدش اتفق على حاجه. فقناه الشرق فيها كل الاراء، وهذه الاراء ليست معبره عن قناه الشرق قد ما هي معبره عن اشخاص. انا بقول رايي وغيري بيقول رايه وكل واحد بيقول رايه. للاسف لم يحدث اتفاق. عشان كده مهم جدا البرومو اللي هعرضه لكم انا مستني يخلص من حمله اطمن انت مش لوحدك. خلينا متاكدين ان اي استفتاء حقيقي او شبه حقيقي او غير حقيقي زي الاستفتاء ده، يعني لو الاستفتاء ده اتعمل بالشكل ده النتيجه